Bonsoir tout le monde. Donc, à la là, on va commencer le chapitre 1, unité de formation, introduction au management Sketch SE, définition et concept de base. Donc, ce cours-là est destiné pour la première année technicien spécialisé gestion de la qualité, la séance de mercredi 18/3/2020. D'accord, donc on va commencer par les définitions qu'on auront besoin le cours. Donc, la certification. Donc, أول définition عندنا ولا أول تعريف هو la certification. Donc, qu'est-ce que ça veut dire la certification? Donc, c'est une preuve délivrée par un organisme certificateur, tiers indépendant et compétent, attestant que le certifié, soit le produit ou bien le processus ou le service, satisfait à tous les critères définis dans une norme, un référentiel ou un cahier de charges. Donc, le processus, c'est-à-dire de certification, est essentiellement volontaire. Donc, شنو كتعني la certification بالدارجة باش نبسطوا المفهوم. Donc, la certification هو الحصول على واحد الشهادة من طرف واحد l'organisme de certification، من طرف واحد المكتب اللي كيخول له الإيزو أنها تعطيك هاد لا certification اللي كتشهد لك هاد السيرتيفيكاسيون بأنك كتحترم المعايير الدولية في واحد المجال. مثلا إلا بغيتي مثلا لا certification ISO 22001 d'accord يعني certification de système de management de qualité. donc فكتوجه للمكتب ولا l'organisme certificateur كتقول لهم بغيت ISO 9001 بغيت لا certification ديال ISO 9001 donc tout simplement كيعطيوك لا نورم كدير لا certification كتابليكي دوك لي زيكزيجونس اللي مطلوبه منك في لا نورم وكيجي واحد لوديتور كيتاكد بلي داكشي اللي درتي واش راه كيتناسب او لا كيحترم لي نورم ولي كريتير انترناسيونال سي وي كنعطيوك لا certification سينو ما كنعطيوكش لا certification. donc لا certification هي واحد الشهاده كتشهد لك بها l'organisme de certification بلي انك كتحترم ولا واحد لونسومبل دي زيكزيجونس انترناسيونال في واحد المجال معين. يعني كاين بزاف انواع ديال لي سيرتيفيكاسيون. كاين سيرتيفيكاسيون لو سيستيم ماناجمنت كاليتي ISO 9001 كاين لو سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو ماناجمنت انفيرونمونتال 14001 كاين لا سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو سيكوريتي سونتي ترافاي ديال ISO 45001 كاين لا سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم دو هيجيين في السيكتور اغرواليمونتير ISO 22001. دونك هادو كلهم شواهد كتعطيهم لورغانيزم سيرتيفيكاتور بطبيعه الحال من بعد ما كتاكد بواحد لوديت بانك احترمتي ولا تي بيان ابليكي لي زيكزيجونس اللي كتكون في لا نورم. داكور دونك كنتمنى تكون هذا المفهوم ديال السيرتيفيكاسيون واضح. دونك سي ان بروف يعني دليل بانك كتحترم هذوك لي زيكزيجونس كتعطيه لك لورغانيزم سيرتيفيكاتور. بحال مثلا الدبلوم اللي كتاخذ مثلا خديت واحد الدبلوم ديال تكنيسيان سبيسياليزي فداك الدبلوم شكون عطاه لك؟ عطاتو لك ليكول. دونك ليكول في هذه الحاله الا بغينا باك انالوجي باش نبسطوا المفهوم راه هي لورغانيزم سيرتيفيكاتور ديالك عطاتك واحد الشهاده كتشهد لك فيها باللي انت تي كومبيتون عندك دوك لي كومبيتونس وانك فعلا قريتي عندنا وانت تكنيسيان الى اخره. دونك هذا هو المعنى ديال une certification. ولكن certification دابا كنهضروا عليها هي لا certification ديال الايزو ديال المانجمنت كاليتي بشكل عام اللي غادي نهضروا على 4 certification ان شاء الله في هذا الكور. certification ISO 9001 certification ISO 14001 certification ISO 45001 و ISO 22001 ان شاء الله. دونك خصنا هنا واحد الجمله كاينه مهمه دونك اللي كتقول attestant que le certifié le certifié peut être un produit ou bien un processus ou bien un service. كيفاش دابا هاد القضيه؟ دونك لا certification ولا لا société تقدر تسيرتيفي soit le système ديالها soit les produits ديالها soit le service ديالها. دونك الا كانت société de service كنقولوا كنسيرتيفيو لو سيرفيس ديالها. الا كانت سوسيتي مثلا اندستريال كتسيرتيفي لي برودوي ديالها اللي كتصنع. الا وبشكل عام كيلكو سوا لونتربريز تقدر تسيرتيفي لو سيستيم دو ماناجمنت ديالها او بيان لو بروسيسوس. داكور دونك كاينه اي سيرتيفيكاسيون ديال لي برودوي وكاينه سيرتيفيكاسيون دي سيستيم. داكور الا بغينا نبسطوها كاينه سيرتيفيكاسيون ديال لي برودوي اي سيرفيس بوحدو وكاينه سيرتيفيكاسيون ديال لو سيستيم بوحدها.
Donc, خصنا نميزو نفرقو مزيان ما بين la certification de système et la certification des produits et services. Donc, faites attention لهاد النقطة راه مهمة بزاف. La certification ديال les produits et les services, ça n'a rien à voir avec la certification de système de management. Donc, في هاد الكور غنشوفو la certification de système de management ديال السيستم ديال النظام الإداري ديال الشركة، ماشي ديال les produits ماشي ديال les services. Donc, à satisfaire tous les critères définis dans une norme. Donc, la norme, qui est plusieurs. Maintenant, il a besoin de certifier le système de management qualité de l'entreprise. Il a la norme ISO 9001. Il a besoin de certifier le système de management environnemental. Il a ISO 14001. Il a besoin de certifier le système de sécurité ديال الشركه ديالي فغادي نحتاج ايزو 45001. الا بغيت نسيرتيفي لو سيستيم دو هيجيين اللي كيحتاجوه اكثريه الشركات ديال لاغرو اليمونتير وفارماسوتيك اللي كيديروا دي برودوي ديال الكونسوماسيون فهادو كيستعملوا الايزو 22001 الى اخره. دونك ان ريفيرونسيال ان كي تشارج. Donc le processus est essentiellement volontaire. Qu'est-ce que ça veut dire volontaire? Donc le processus de certification est volontaire بمعنى إرادي. بغيتي تحصل ولا تطلب لا سيرتيفيكاسيون ديال ايزو مرحبا، ما بغيتيش ماشي مشكل. دونك فولونتير، هادشي فولونتير. لا سيرتيفيكاسيون دو سيستيم دو ماناجمنت est totalement volontaire ماشي obligatoire، سي optionnel. داكور. دونك هذا فيما يخص مفهوم ديال لا سيرتيفيكاسيون. Deuxièmement, quelle est la normalisation? C'est cette définition ou le terme, donc il est très important de comprendre la signification exacte de la normalisation. Donc la normalisation a pour objectif de fournir des documents de référence comportant des solutions à des problèmes techniques et commerciaux concernant les produits, les biens, les services qui se pose de façon répétée dans les relations entre les partenaires économiques, scientifiques, techniques et sociaux. Donc, شنو هي la normalisation بشكل مبسط؟ Donc, la normalisation هي la création et l'élaboration et la publication des normes. Alors, شكون اللي مسؤول على normalisation ولا شكون اللي مؤهل أنه يدير la normalisation؟ هي الإيزو. هي المنظمة العالمية للتقييس ولا دو نورماليزاسيون، لورغانيزم انترناسيونال دو نورماليزاسيون ولا المنظمة العالمية للتقييس ولا انترناشونال اورغانيزيشن فور ستاندرديزيشن. دونك هي اللي كدير لا نورماليزاسيون، هي اللي كتكريي لي نورم. مثلا شكون اللي دار لنا لي نورم انترناسيونال ديال الماناجمنت كاليتي؟ دارتها الايزو. دونك لا نورماليزاسيون هي لا كرياسيون ديال لي نورم، ليلابوراسيون دي نورم، لا بيبليكاسيون دي نورم. دونك شكون هو المسؤول على لا كرياسيون دي نورم؟ ماشي اي واحد غيدير ان نورم. ملي كنقولوا ان نورم راه كنقولوا شي حاجه انترناسيونال، شي حاجه هادي دي زيكزيجونس اللي يستعملوهم بزاف ديال الدول، شي حاجه اللي تفاسيليتي لي زيشونج ايكونوميك ما بين بلدان. دونك ما يمكنش ديرها انا ولا انت ولا غيري. دونك لا نورماليزاسيون ولا هاد المهمه ديال لا نورماليزاسيون كتكلف بها المنظمه الدوليه للتقييس، لورغانيزم انترناسيونال دو نورماليزاسيون اللي هي الايزو. هي اللي كتكلم بلا نورماليزاسيون، سيتادير هي اللي كتكتب دوك الكتوبه ديال لي نورم، هي اللي كتحط لي سبيسيفيكاسيون، هي اللي كتحط لي زيكزيجونس، هي اللي كتبيبليي، هي اللي كدير لا موديفيكاسيون، هي اللي كتعطي لاكريديتاسيون اللي بيرو دو سيرتيفيكاسيون باش انهم يعطيوك ديك لا سيرتيفيكاسيون هضرنا عليها الاول الى اخره. دونك لا نورماليزاسيون هي لا كرياسيون اي ليلابوراسيون ديال لي نورم، يعني دي دوكيمون دو ريفيرونس. يعني ملي كنقولوا بغيت اسيدي نسيرتيفيا في لو سيستيم دو ماناجمنت كاليتي، كنقول لك ها لا نورم دو سيستيم دو ماناجمنت كاليتي اللي هي انترناسيونال، شنو هي؟ ايزو 9001. داكور. بغيت نسيرتيفيا سيدي بالسيستيم ماناجمنت انفيرومونتال، دونك كنعطيك لا نورم انترناسيونال شنو هي؟ ايزو 14001. شكون صوبها؟ شكون دارها؟ شكون الابوغاها؟ شكون بيبلياها؟ شكون كرياها؟ هي الايزو. الايزو بطبيعه الحال هي واحد المنظمه دوليه للتقييس، بحال منظمه الامم المتحده، بحال منظمه الصحه، بحال منظمه دوليه مشاركين فيها بزاف ديال الدول، تقريبا 164 دوله. هاد المنظمه الدور ديالها انها كتبيبليي وكتكري دي نورم انترناسيونال اللي كيحتاجوهم سوا لي سوسيتي دو سيرفيس دو برودوي الى اخره. داكور. دونك هذا فيما يخص لا نورماليزاسيون. Donc, ندوزو مفهوم آخر الكاليتي et certification. Donc, la mise en œuvre d'une démarche qualité n'induit pas nécessairement une démarche de certification. C'est-à-dire, شنو المقصود من هذه الجملة هذه؟ ممكن يكون عندك
ان بون سيستيم دو مانجمنت كاليتي وما تكونش عندك سيرتيفيكاسيون يعني ماشي بالضروره الا بغيتي